وداعتك يا سيد تار، لا ما محتاج فلوس فلا بيعشن. اي يا عيني انت طيور وعزيزات على قلبي، بس لازم ابيعشن، لا اريد اشيد رصيد واخابر حبيبتي. تعال بس اروح ابيع عين واشتري لي رصيد واخابر حبيبتي. خل اقوم ابيعشن يا رب. عبد. هلا حسام، شلونك حبيبي؟ وين رايح؟ هلا. اريد ابيع هاي الطيور. المن تبيعها؟ والله لو واحد اشوف لي شراي زين. باع هيك يغطوك، انطيني اياها، انا ابيع لك اياها بسعر زين. ها يعني انت بياع مضبوط؟ انا بياع مضبوط، روح اقعد هناك هسه ابيع لك اياها واجي. يا دماغك كان طاره. يلا ماشي ماشي. يلا هسه ابيع لك اياها واجي. يلا انتظر. يلا هلا. 5 10 11,000، والله خوش جابن سعر بيهن روحتين للمسبح، بس انا راح اروح بيهن هسه مرة واحدة للمسبح، وبعد فترة هم راح اروح. حسام قاعد ينتظر، كل عقله اودي له الفلوس، ولا غير انا بعتين وتعبت اوديني لك كل عقلك، ظل قاعد اروح للمسبح. وين عليك يابا؟ لك هذا شلون مسبح يخبر؟ بعت طيور جبوري وجيت للمسبح، هنا استمتع يا طيور يابا. ايش بيصرفك؟ كم عاد لا دوخنا ترى بفلوسي. لك هذا حيدر صار له ساعة ونص من راح قال ابيع له طيور وارجع لك، شو تأخر؟ خل اقوم ادور عليه. يما عيني وانت جابش العراق ايش كبر ايش قدك؟ اقول لك ما شفت ولد بالناية فايت وشايل كرتونة مع طيور؟ وش ما تحكيش بيك؟ ها هم داك. لك هاي شلون نزلقانة حلوة يابا. حيدر وين راح؟ الله يساعدك حبيبي. هلا. اقول لك ما شفت حيدر؟ من زمان رايح للمسبح. وقت لا تكذب. والله. لك انتم غيرتي. لك طلعوني. شنو هاي؟ هو غير ما جهل هذا المسبح. غرقت شنو حيدور ايش بيه؟ راحن فلوسي ولا راح اخابر حبيبتي ولا اجيب رصيد ولا طيورهم بعتهم.